السلام عليكم. يعني مصطفى الحجي مسابح منصور ميديا، اتمنيتكم وياي. حبيبي عمري، اكو موضوع صغير حول الصورة اللي مال البنات، ميرسي، مال البنية اللي انا طاق وياها، واذا طاق وياها معجبة وزميلتي وصديقتي، وهي قالت لي انشرها، وهاي قبل 3 سنوات انا ناشرها بصفحتي. شنو الفترة اللي الوجيزة اللي اني على البغدادية وصارت هاي ويا هذا ميمو، الميمو الخالدي. حرام لك انت اسمك علي، حرام، بدل اسمك ونسميك ميمو الخالدي. وانا اريد من مشاهدينا ومن زملائنا ومن خواتي واخواني، هذا اسمه ميمو، هذا نص رجال. وحتى من سوى اللقاء واللي طلعت واكلت عليه 1000 دولار، خال حمرة وعدسات ومسكاريه وبوتره وميك اب، يعني ما اعرف شلون اقول لكم يا وصله. انت نص رجال ما بي خير، من تصير رجال الا ترجع على اسمك تسمي نفسك علي. هاي حاله. والبغداديه على الصحف وكلها على الفيس يقولوا لها البعثيه الصداميه، واذا هي بعثيه صداميه ايش عندها بالعراق مخليها لحد الان؟ فاذا انا بالنسبة لي طلعوا روحي، قهروني، استفزوني. رحت للبغداديه، واحد يذبح علاخ، والله مو يمي، والله يم ميمو، ميمو مو موجود، مسافر ميمو الخالدي. طبعا ليش ما تعطونا حقي؟ يعني اي واحد يطلعوه بلقاء ما تعطون حقه على مال من؟ المهم أنا بالنسبة لي سعيد بيكم وأشكركم على هاي النشر الصور، وجدتي لي أكثر سعادة. عسى تكرهون شيئا وهو خير لكم. والدواعش الطائفية، دواعش الفيس والتكفيريين، حسرة عليكم بغداد وترجعون بيها، وحسرة عليكم بغداد وتعيشون بيها. الحمد لله. مصطفى الحجي عراقي، واحب العراق، وازور امير المؤمنين بالنجف الاشرف، وازور الامام الحسين والعباس كربلاء المقدسة، وازور الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، ابو صالح الباس قطب بغداد، وازور الامام الاعظم ابو حنيفة النعمان رضي الله عنه وارضاه، وازور ابو الجوادين فدوى الاسمه من باب الحوائج، اريد ياخذ يعطيني حاجتي وياخذ حوبتي من هذوله، وان شاء الله حوبتي تسحق وتلحق وتاخذ ثلثين من الحاق عليكم يا دواعش الطائفية. وازور ابو الجوادين موسى الكاظم عليه السلام، وازور سامر علي هادي وحسن العسكري، وازور الكنائس وكل الناس احبها، وحتى اخواننا العراقيين المسيح، هذا الصليب انا لابسه لانه ازور كنائسهم واخذ نذر، وتعطيني بالايد السيدة مريم العذراء عليها السلام النذر، وهم اخواننا، واخواننا احتفل وياهم اليزيديه، واحتفل وياهم الصابئه، وكل الناس احبهم، وماكو فرق بين عراق وعراقي، وكنا مذهب ودين واحد، وبوجه الدواعش الاقزام. وان شاء الله نشوفكم بالف خير. ومصطفى الحجي، ويعني بقول لكم شغله، الاغنية اللي انا اطلع بيها مال يا علا يا علا زماني حاطي لي عله يا علا يا، شو هاي ما قلتوا عليها. وهاي الاغنية الاخرى طارت منك الطيرة خال تراجي يعني هنا، وهاي صابغه، شو هاي ما حكيتوا عليها؟ ها فتحوا حالكم، احكوا يابا بالمس بعد اضرب شيف وعلى عناكم. وهاي 6 اشهر مجانية، واللي يريدني منصور ميديا يوميا، اني ساعتين ابقى اضرب شيف ارجيله، اتغدى هنا، اشرب كولا، وتعرفون يعني ما اقدر ما اغير الا كولا. نعم، واقول لكم شغله، اعتذر اني من كل الناس، والناس احبها وتحبني، وان شاء الله اشوفكم بالف خير وتواصل حلو وجميل. وعلى المضغوطين والمحقونين اكس، وما تهموني ولا تحركون شعره من شعراتي. ويعني. وتحياتي للعراقيين واللي داخل وخارج العراق والمغتربين وكل الناس، وتحية للحشد الشعبي المقدس والجيش العراقي والشرطة العراقية والعشائر. ونشوفكم دائما ايد واحدة وضرب الدواعش المجرمين. ويعني مصطفى الحجي، يعني مصطفى الحجي. هذول اصدقائي واخواني وكلهم شايفينهم. السلام عليكم. عليكم السلام. يعني مصطفى الحجي. اويلي يا ربكم ايش قد احبكم. وي هتشهب بهالتهن، هتشهب بهالتهن، وعلى اناكم يا محقونين.